تحياتي ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجنا الرياضي، حيث نأخذكم خلف الكواليس لنعرض لكم أبرز القصص والأحداث التي تشغل عالم كرة القدم اليوم، من برشلونة إلى ريال مدريد، ومن نجوم المستقبل إلى أبرز التكتيكات التي قلبت الموازين في الملعب. في هذه الحلقة سنكشف لكم كواليس اختيار اللاعب لامين جمال أو لامين يامال، الشاب الذي خطف الأضواء في أكاديمية لاميسيا وأصبح اليوم أحد أعمدة برشلونة. كما سنأخذكم إلى مدريد، حيث يعيش فينيسيوس جونيور لحظة فارقة بعد خطوة جريئة من ريال مدريد لدعمه وتعزيز عقده، فهل سيعود للتألق والمنافسة على الجوائز الكبرى؟ لا تنسوا أيضا مفاجأة مصيدة التسلل التي ألغت 11 هدفا ضد برشلونة هذا الموسم. سنتحدث عن تلك الاستراتيجية الدفاعية العبقرية التي جعلت برشلونة يتفوق على أقوى الفرق. هل أنتم مستعدون لمعرفة كل التفاصيل؟ انضموا إلينا ولا تفوتوا أي لحظة من حلقاتنا اليوم. دعونا نبدأ، ولكن لا تنسوا الاشتراك في القناة ووضع إعجاب للفيديو. تخيلوا أنفسكم في ملعب لاماسيا، حيث اجتمع أكثر من 20 طفلا يحلمون بأن يكونوا نجوما، لكن كان هناك طفل واحد فقط يظهر شيئا مختلفا تماما. نعم، نحن نتحدث عن لامين جمال أو لامين يامال. من كان يتوقع أن طفلا في السادسة من عمره سيتخذ قرارات غير متوقعة في الملعب؟ كما قال كشاف لاماسيا السابق جوردي رورا: كنا نتوقع تمريرات معينة، لكنه كان يتخذ قرارات أفضل. هذا ما قاله، وهذا ما جعل لامين يامال مختلفا، لكن ليس فقط قراراته بل أيضا عقليته. والآن هو في سن المراهقة ويعتبر أحد أهم لاعبي برشلونة الحاليين. في 14 مباراة هذا الموسم ساهم في 13 هدفا، أليس ذلك مذهلا؟ والآن ننتقل إلى مدريد، ومعنا اللاعب فينيسيوس جونيور، اللاعب الذي أسر قلوب جماهير ريال مدريد بأدائه الرائع. لكن بعد خسارته للكرة الذهبية لصالح رودري بدأت التساؤلات حول مستقبله وحالته النفسية. ريال مدريد لم يتأخر في دعمه وأعلن تحسين عقده وزيادة راتبه. هذه الخطوة لم تكن مجرد مكافأة مالية، بل رسالة من النادي تقول: أنت هنا لتبقى، وأنت جزء مهم من مستقبل الفريق. الجمهور المدريدي استقبل الخبر بحفاوة، وهو يرى أن هذه الخطوة ستعيد فينيسيوس إلى المنافسة بقوة. ما رأيكم؟ هل تتوقعون أن هذه الخطوة ستعيد فينيسيوس إلى القمة؟ والآن دعونا نتحدث عن أمر فني بحت، هي مصيدة التسلل. برشلونة طبق هذا التكتيك الدفاعي ببراعة هذا الموسم، نعم، مما أدى إلى إلغاء 11 هدفا ضدهم في الليغا ودوري الأبطال. لدينا إحصائيات مذهلة. لاعب برشلونة طبقوا مصيدة التسلل 77 مرة في الدوري، متفوقون بفارق كبير على برايتون الذي طبق 35 مرة فقط. هذا يظهر مدى قوة دفاع برشلونة هذا الموسم. فهل تعتقدون أن مصيدة التسلل هي تكتيك يمكن أن يستمر بنجاح طوال الموسم؟ نمر إلى خبر آخر، هو تجديد عقد فينيسيوس جونيور لم يكن مجرد خطوة مالية. فصحيفة الريفيلو كشفت أن هناك 4 أسباب رئيسية دفعت ريال مدريد لاتخاذ هذه الخطوة. أولا، تقدير النادي لما قدمه فينيسيوس الموسم الماضي. ثانيا، التأكد على استمرار أهميته رغم التعاقد مع كيليان مبابي. ثالثا، رفع معنوياته بعد خسارته للكرة الذهبية. وأخيرا، غلق الباب أمام أي نادي يحاول التعاقد معه. كل هذه الأسباب تجعلنا نتساءل: هل سيستفيد فينيسيوس من هذا الدعم الكبير ويعود أقوى؟ شاركونا رأيكم في التعليقات. هل تعتقدون أن فينيسيوس سيصبح النجم الأول لريال مدريد في السنوات القادمة؟ بالرغم من أن الكلاسيكو قد مر عليه 5 أيام، إلا أن إحصائيات المباراة لا تزال حديث الجميع. دعونا نستعرض أكثر اللاعبين ركضا في المباراة. معنا النجم بيدري نجم برشلونة، كان على القمة ب 11.195 كيلومتر، وتلاه اللاعب كوندي ثم لوكاس فاسكيز من ريال مدريد. هذا يوضح الجهد الكبير الذي يبذله اللاعبون في هذه المباراة الحاسمة. ما رأيكم؟ من هو اللاعب الذي تعتقدون أنه كان الأكثر تأثيرا في الكلاسيكو؟ وبالانتقال إلى ريال مدريد، تم تأجيل مباراة ضد فالنسيا بسبب الفيضانات، فكانت فرصة ذهبية للفريق، حيث سيحصل المدرب كارلو أنشيلوتي على راحة لمدة 6 أيام قبل مواجهة ميلان في دوري الأبطال. هل سيستغل أنشيلوتي هذه الفترة لتصحيح الأخطاء بعد الهزيمة في الكلاسيكو؟ الفريق بحاجة إلى هذا الوقت لتحسين الأداء،
ما هي توقعاتكم لمباراة ريال مدريد ضد ميلان؟ وأخيرا أعلن برشلونة رسميا عن تجديد عقد فيرمين لوبيز حتى عام 2029، خطوة تظهر مدى التزام النادي بمستقبله. فيرمين شارك في 6 مباريات هذا الموسم وصنع هدفين. ما رأيكم في هذا اللاعب؟ هل تعتقدون أن لديه ما يلزم ليصبح جزءا من الفريق؟ وهكذا انتهت حلقاتنا اليوم التي غطينا فيها أخبارا مثيرة من عالم كرة القدم، من تألق لامين جمال إلى دعم فينيسيوس جونيور وحتى مصيدة التسلل التي ألغت 11 هدفا ضد برشلونة. الآن نود أن نسمع منكم، ما هي القصة التي أثارت اهتماماتكم أكثر؟ شاركونا أفكاركم في التعليقات.